همزة فتحة لام سكون ال. ميم فتحة واو سكون مو، المو. همزة ضمة واو صغيرة أو. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس التاسع. تدريبات على التنوين وأحرف المد الثلاثة وحرفي اللين. عين فتحة ألف مد عا. همزة كسراء عائي. لام فتحتين لن عائلا. غين فتحة ألف سكون غا. سين كسراسي غاسي. قاف كسرتين قن غاسق. نون فتحة ألف سكون نا. صاد كسراصي ناصي. را كسرتين رن ناصر. واو فتحة ألف سكون وا. لام كسرالي والي. دال كسرتين دن والد. همزة فتحة عين ضمة واو سكون عو أعو. ذال ضمة ذو أعوذ. همزة فتحة كاف كسرة يا سكون كي أكي. دال ضمة أكيد. يا فتحة يا. خا فتحة ألف سكون خا يخا. فا ضمة فو يخاف. يا فتحة يا. دال فتحة ألف سكون دا يدا. ها ضماه يداه. يا ضماي. قاف فتحة ألف سكون قا يقا. لام ضمال يقال. تا ضمات. را فتحة ألف صغيرة را ترى. با فتحتين بن ترابا. حا كسراحي. سين فتحة ألف سكون سا حسا. با فتحتين بن حسابا. سين ضماس. با فتحة ألف سكون با سبا. تا فتحتين تن سباتا. سين كسراسي. را فتحة ألف سكون را سرا. جيم فتحتين جن سراجا. سين فتحة س. لام فتحة ألف صغيرة لا سلا. ميم ضمتين من سلام. شين كسرة شي. دال فتحة ألف سكون دا شدا.
دال فتحتين دن شدادا شين فتحة شا را فتحة ألف سكون را شرا با فتحتين بن شرابا صاد فتحة صا واو فتحة ألف سكون و صوا با فتحتين بن صوابا طا فتحة طا عين فتحة ألف سكون عا طعا ميم كسرتين من طعام عين فتحة ع ذال فتحة ألف سكون ذا عذا با ضمتين بن عذاب عين فتحة ع طا فتحة ألف مد طا عطا همزة فتحتين أن عطاء غين ضماغ ثا فتحة ألف مد ثا غثا همزة فتحتين أن غثاء كاف كسراكي تا فتحة ألف صغيرة تا كتا با فتحتين بن كتابا كاف كسراكي را فتحة ألف سكون را كرا ميم فتحتين من كراما لام كسرالي با فتحة ألف سكون با لبا سين فتحتين سن لباسا لام كسرالي سين فتحة ألف سكون سا لسا نون فتحتين نن لسانا ميم فتحة ما همزة فتحة ألف سكون آ ماء با فتحتين بن مآبا ميم فتحة ما تا فتحة ألف صغيرة تا متى عين فتحتين عن متاعا ميم ضمام طا فتحة ألف سكون طا مطا عين كسرتين عن مطاع ميم فتحة ما عين فتحة ألف سكون عا معا شين فتحتين شن معاشا ميم فتحة ما فا فتحة ألف سكون فا مفا زا فتحتين زن مفازا ميم كسرامي ها فتحة ألف صغيرة ها ميها دال فتحتين دن ميهادا نون فتحانا با فتحة ألف سكون با نبا
تا فتحتين تن نباتا واو كسراوي فا فتحة ألف سكون فا وفا قاف فتحتين قن وفاقا ثا ضماث با ضما واو سكون بو ثبو را فتحتين رن ثبورا را فتحة را سين ضما واو سكون سو رسو لام كسرتين لن رسول شين ضماشو ها ضما واو سكون هو شهو دال ضمتين دن شهود قاف ضماقو عين ضما واو سكون عو قعو دال ضمتين دن قعود واو ضماو جيم ضما واو سكون جو وجوه ها ضمتين هن وجوه همزة فتحاء ثا كسرى يا سكون ثي أثي ميم كسرتين من أثيم همزة فتحاء لام كسرى يا سكون لي ألي ميم كسرتين من أليم با فتحة با صاد كسرى يا سكون صي بصي را فتحتين رن بصيرا خا فتحة خ با كسرى يا سكون بي خبي را فتحتين رن خبيرا را فتحة را حا كسرى يا سكون حي رحي قاف كسرتين قن رحيق شين فتحة شا ها كسرى يا سكون هي شهي دال ضمتين دن شهيد عين فتحة ضا كسرى يا سكون ضي عضي ميم كسرتين من عظيم قاف فتحة ق را كسرى يا سكون ري قري با فتحتين بن قريبا كاف فتحة ك را كسرى يا سكون ري كري ميم كسرتين من كريم ميم فتحة ما جيم كسرى يا سكون جي مجي دال ضمتين دن مجيد ميم ضمام حا كسرى يا سكون حي محي طا ضمتين طن محيط نون فتحانة عين كسرى يا سكون عي نعي ميم كسرتين من نعيم
يا فتحة يا، تا كسرة يا سكون تي، يتي. ميم فتحتين من، يتيما. يا فتحة يا، سين كسرة يا سكون سي، يسي. را فتحتين رن، يسيرا. را ضمار، واو فتحة يا سكون وي، روي. دال فتحتين دن، رويدا. قاف ضماق، را فتحة يا سكون ري، قري. شين كسرتين شن، قريش. عين كسرة يا سكون عي، شين فتحة شا، عيشة. تا كسرتين تن، عيشة. همزة فتحة لام سكون ال، ميم فتحة واو سكون مو، المو. همزة ضمة واو صغيرة أو، الموء. دال فتحة دا، الموءودة. تا ضمات، الموءودة. همزة فتحة لام سكون ال، ميم فتحة واو سكون مو، المو. همزة ضمة واو صغيرة أو، الموء. دال فتحة دا، الموءودة. تا ضمات، الموءودة. ميم فتحة واو سكون مو، ضاد ضمة واو سكون ضو، موضوع. عين فتحة ع، موضوعة. تا ضمتين تن، موضوعة. ميم فتحة ما، واو فتحة ألف صغيرة و، موا. زا كسرة يا سكون زي، موازي. نون ضمان، موازين. ها ضمة واو صغيرة هو، موازينه. ميم فتحة ما، واو فتحة ألف صغيرة و، موا. زا كسرة يا سكون زي، موازي. نون ضمان، موازين. ها ضمة واو صغيرة هو، موازينه. يا فتحة واو سكون يو، ميم فتحة ما، يوم. همزة كسرة إي، يومئ. ذال كسرتين ذن، يومئذ.